ناطر بتعرفوا هون ما في، هون كله application. اذا ما عندك انترنت، ما عندك application، ما رح تقدر تلاقي تاكسي الا اذا بدك تضلك وقت لحتى تلاقي. يعني ضليتني واقفة يعني بحدود الربع ساعة. اخر شي لقيت، ما صدقت لقيت تاكسي، هيك نطيت قدام التاكسي عمل له هيك وقف، وما كان يوقف وانا له وقف. اخر شي وقف. المهم طلعت بالتاكسي. بعد ما طلعت بالتاكسي وعذبني لوقف، ما وقف دغري يعني هو. قال لي وين رايح هيك؟ قلت له وين؟ جابني. هلا او انا شو مستحية اقول له انه انا ما معي، يعني بدي اياه ينطر واطلع جيب الكارت وانزل. قلت له please انطرني شوي، حاطلع اجيب لك الكارت لحتى احاسبك، انه معي انا بس معي بس مفتاح البيت والتليفون. يعني ما كنت عارفة انه رح يصير فيني هيك. عن جد واحد شغلتين ما يتركهم بالبيت، الانترنت، اول شي يكون عندكم انترنت. انا تليفوني الانترنت هو هون، حملت التليفون التاني، والتاني المحفظة. هول الاثنين لو شو ما بدكم تعملوه خدوهم معكم. يعني انا هيدي تعلمتها لانه عن جد تتبهدل. انا تبهدلت انا. المهم عم هو شو التاكسي مش مصدقني، شو قال لي؟ قال لي انه بتتركي شي معي، تركت تليفوني معه انه كمان يصدقني، فكرني بدي اضحك عليه. يا اخي انا شو جاييني كلهم 100 درهم، مش حلاجي معك تليفون ما شاء الله، معي كذا تليفون، بس انا اخذت التليفون اللي ما فيه انترنت، ما اخذت التاني، عرفت؟ المهم قال لي شو بدي، قلت له تركت التليفون معه وطلعت وركض، عم بركض يعني، عرفتوا؟ كمان صرت خاف انه يفكرني انه ما بدي ادفع او شيء، عرفتوا؟ وما بتعرفوا شو بيخطر ببالك. عامل لي مصيبة دايما. طيب المهم اخر شي بدي احط هيك اكملكم لانه انا كتير جوعانة، لازم اخذ هو واخذ الدواء، حتى الدواء ما اخذت. طلبت دجاج بس رح اشربها هيك شوربة هيك لست جوعان، لكن اجى الاكل بده ساعة الاكل. بكون متت، بكون متت. ليش ما بتروحي؟ رح روح ان شاء الله قريبا قريبا. انا بدي اروح برمضان، ما انا هلا اذا فتحت بالجيم رح يفطروا كلهم، رح افطر العالم. نروح بعد رمضان، بعد رمضان نرجع. انا قررت ارجع بعد رمضان، كون من هون لوقتها شفت لي جيم هيك مرتب قريب مني. انا بعد ما بعرف انا هون وين في جيمات، بعمل search بكره بنشوف. المهم.